السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم فيديو جديد على قناتي مطبخ الأطلسي. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم جبت لكم بطبوطات معمرين كيجيو خطيرين في المذاق وفي الشكل ومكونات اقتصادية بدون فينو. بسم الله على بركة الله. اول حاجة انا كنحتاجو الدقيق الكامل حيت لي غير النخاله وشويه ديال الدقيق الممتاز ذو النوعيه جيده. ضفت شويه ملقه ديال السكر حبيبات وملقه من خميره الخبز. من بعد تنعجنو بالماء دافي من الاحسن باش يعطيونا نتيجه رائعه. من بعد ما كنجمعوا هذا الخليط ديالنا كنحاول نعجنو كما قلت لكم انا راه ما استعملتش الفينو. من بعد ما تنخلطو ضروري نعجنو باش كيعطيني انا نتيجه رائعه ومرضيه. ماشي غير نجمعو ونخليوه يرتاح، ضروري نجمعو وندلكوه شويه بحال هذا الشكل هذا. ومن بعد تنضيف شويه ديال الملح، وهنا في الاخير داك المكون السحري شويه ديال الفلفل الاحمر اولا الخرقوم اللي كيعطيه داك اللون بحال راه فايت درنا ليه الفينو. من بعد تنغطيه تنخليه يرتاح تقريبا واحد 30 دقيقه. من بعد ما تتمر 30 دقيقه زيد ضاف لينا الحجم ديال العجينه ديالنا كما كتشوفوا، هو كيبان بداك اللون الذهبي بحال راه درنا الفينو، وحنا راه ما درناش الفينو، راه درنا غير الدقيق الكامل والدقيق ذو النوعيه الجيده. من بعد تنشكلوه كريات كبار تنقسموه على جوج، كنبسطوه بشويه ديال الدقيق ولا ممكن هنا نضيفوا شويه ديال الفينو باش يعطيكم داك الاصفرار، ولا ممكن ديروا غير الدقيق الكامل بحال هذا الشكل هذا. ومن بعد ما كنبسطو ما كيكونش غليظ وما كتكونش رقيقه تنحاولوا نشكلوا دوائر. انا هنا درت بهذا قطعه ولكن في الاخير جاتني صغيره، من بعد درت غير الكاس باش يعطيني هذا الحجم شويه ما كبير ما صغير متوسطين. وكنستمر بعد العمليه تنسالي هذه الكميه كامله اللي عندي. من بعد تنديرهم في شي زيف اللي كنكون دايره فيه شويه ديال الدقيق ونغطيوهم يرتاحوا حتى مره اخرى تقريبا واحد 30 دقيقه. من بعد ما تيرتاحوا لنا كيجي بهذا الشكل منفوخين. دابا تندوزو الطريقه ديال الطاي، تنديروه في مقله ثقيله وكنحمروهم من الجوانب بجوج، ودوك دوك الجوانب اللي ما كيكونوش محمرين كنوقفوهم بحال هذا الشكل. من بعد ما تيطيبوا كيجيو مهويين ما متقسين ما حتى حاجه، تيجيو خطير وحتى داك اللون الذهبي ديالهم بحال راه درناهم بالفينو، وحنا راه درناهم غير بالدقيق الكامل. علاش لا مع هاد الغلا نقتصدوا. دابا غادي ندوزو للحشوه الخطيره حتى هي. كندير شويه ديال صدر الدجاج، البصله قطعتها شرائح بحال هذا الشكل، العطريه، القزبور، المعدنوس، شويه ديال الفلفل الاحمر، الزنجبيل، الخرقوم والملح بطبيعه الحال. وكنخليهم في هاد الشرموله تقريبا واحد 30 دقيقه. فاش غنكون غنعجن، فاش تكون عجنت العجينه ديالي كنخليها تشرموله وكنخليوها ترتاح بلا ما، وكنديروا 2 معالق ديال زيت الزيتون. هنا بالنسبه للفريت كنديرو انا كنسلقو غير شويه في الماء دافي، من بعد تنخليه يطيب في الفران. ومن بعد ما كيطيب تندوز دابا التمر. انا هنا حليتهم ودرت شويه ديال لاصوص طوماط، صوص طوماط اللي فايت ليا شاركتها معكم. ومن بعد تنديروا الحشوه ديالنا ديال الدجاج والبصله، ممكن نضيفوا اي اضافات عندكم، كنديروا الطون نتوما عندكم الاختيار، ولكن بهذه الحشوه كتجي خطيره. وشويه ديال الفريت اللي كنكون درتها في الفران كما قلت لكم صحيه ماشي كنقليها في الزيت. ممكن ديروا شويه ديال الخوص، شرائح الطماطم، هنا ضفت شويه ديال الجبن. نتوما ديروا اي حاجه عندكم الاختيار، فقط بهذه الطريقه باش تديروا البطبوط كيجي خطير واقتصادي في نفس الوقت كما قلت لكم. من بعد تضيفوا شويه ديال الزيتون. كنتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، ودعموني بالاشتراك وتبارطاجيو الفيديو مع العائله والاصدقاء. دمتم في رعايه الله وحفظه، والى فيديو قادم ان شاء الله.